اوعى اوعى اوعى. حاسب يا عم الحاج. هتعبي على طول؟ على طول. احلف. ايه السرعه دي؟ ده اسرع اكل في مصر. لا هو اسرع اكل فعلا. 30% خاص لغايه نهايه شهر 9 يا جماعه. اي حد هيجي يقول شوحها على الدليفري كمان ولا على الدليفري وعلى التيك أواي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الشامي يحدثكم من اسكندرية، عروس البحر الأبيض المتوسط. بس النهاردة لما أول ما أقول اسكندرية هيجي في بالك إن أنا جاي عشان آكل سمك وجمبري واستاكوزا وكابوريا والكلام ده. النهاردة لأ بقى، موضوع مختلف، موضوع مختلف على مصر شوية. أنا دلوقتي جاي عند سوي ووك. سوي ووك ده مطعم بيقدم أكل بتاع الفار إيست، شرق آسيا، بس في نفس الوقت هو 70% من المنيو بتاعته صيني، تشاينيز. الفكره بقى مش فكره ان هو مطعم بيقدم اكل صيني وخلاص، الفكره ان سوي ووك نفسه عباره عن لايف كوكينج ستيشن. يعني انت من اول ما بتاخد الاوردر بيتعمل لك من الزيرو كله قدام عينيك لغايه ما بتاكله. انا بحب اجرب الجديد. انا رايح النهارده عند سوي ووك وانا في اسكندريه، هجربه. لو انتوا بتشوفوا الفيديو ده دلوقتي معنى كده ان اكل سوي ووك طلع حلو. يلا بينا نخش على سوي ووك في اسكندريه. وصلت يا جماعه بالجي بي اس عند سوي ووك، هو في سموحه. الراجل دلوقتي بقى يشرح لنا احنا فين بالظبط لان انا مش عارف، بس هو غالبا الشارع ده كله مطاعم، فهو سوي ووك تاتش الاكل الاسيوي. يلا بينا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا شيف؟ ايه اخباركم؟ ازيك يا استاذ؟ عاملين ايه؟ خلينا نشوف ايه الحاجات العظيمه دي يا كبير. ده جندوفلي ده ولا ايه؟ ده مشروم وتحسه قلب على جندوفلي. ايه ده؟ عندنا 3 انواع من النودلز. حضرتك اللي شايفاها البيضه ديت اللي هناك كلاس نودلز. حلو. وديت العريضه حلو. بيسموها فودو نودلز، اللي هي الفوتوتشيني في العادي يعني. بالظبط. حلو. وديت التشاينيز نودلز اللي هي النودلز العاديه. حلو. التشاينيز. حلو. وعندنا 3 انواع رز. 3 انواع رز. بيقدموا الرز البسمتي. حلو. عندي الايج فرايد رايس، عندي الطوكيو فرايد رايس، والشنغهاي فرايد رايس. ده كله بالرز البسمتي. ده كله بالرز البسمتي. حلو. الايج فرايد رايس بتبقى عباره عن بيض بس بالسبرينج اونيون. حلو. الشنغهاي بتبقى فيجيتيريان اكتر، بيبقى فيها جزر بسله وكورن. حلو. والطوكيو جزر وبسله وكورن بس ريتش اوف فليفر اكتر، فيها زبده، فيها جينجر، فيها توم. هتاكلني انت ايه بقى؟ انا اختار ايه من دول عشان اكلهم؟ انا برشح لك تجرب الانواع دي كلها يعني. كلها؟ يعني تجرب الجلاس نودلز عندنا. حلو. تجرب الودون. حلو. وتجرب التشاينيز وتجرب واحد رز مثلا. طب يلا يا باشا انا معاك. اوعى. ده رز ده. هنا بيعمل طوكيو فرايد رايس. ده طوكيو فرايد رايس. حلو. ده بياخد بسله، جزر، سويت كورن، بياخد زبده، بياخد جينجر، بياخد توم مع ده زيت اللي انت حطيته ده؟ زيت سمسم. زيت سمسم. ده شغل سي يعني. طب فين اللحمه في الموضوع بقى؟ ميكس معانا. يعني انت اللحمه جوه الرز. اوكي. تعمل لي اني شكل؟ هنعمل الودون الاول، هنعملها بجريل تشيكن. حلو. طب الاسعار ايه؟ انا عشان البتاع عماله تحول بسرعه يعني. بنبدا من 44 جنيه. احنا خلينا معاك. هو التشاينيز بوكس دوت ده ب 44 جنيه. بيبدا من 44 بالفيجيتابلز لماكسيموم عندنا 80 او 100 جنيه. لا ماكسيموم. على حسب اللي بتحط فيها. بالظبط. يعني الجمبري عندنا البكلاس تونشن غاليه شويه. بتاخد الشريمس. انت شايف حجم الجمبري ايه؟ حجمه كبير مش صغير. جمبري حلو ما شاء الله. 10 حبات جمبري في الاوردر. 10 حبات جمبري مع جلاس نودلز مع فيجيتابلز مع صوص مع القصص دي كلها ب 100 جنيه. ده اغلى حاجه. دي اغلى حاجه عندنا. يعني انا ستارتنج من 44 اقدر اكل اكل صيني من عندهم. بالظبط. لغايه 100 جنيه وبيتقدم كله في البوكس دوت. حلو. اول بوكس من نوعه بيتقدم في اسكندريه، بيبقى فيه عازل ضد التسريب او الميه او اي شيء. حلو. بيحافظ على سخونه الاكل حتى في الدليفري. يعني حاجه يمكن مش موجوده في اسكندريه واحنا بننفرد بيها لاول مره بتقدم في اسكندريه. ممتاز يا صديقي. انت بتعمل ايه بقى بالطبق الكشري ده؟ تاخد الحاجات اللي انت هتستخدمها هناك. اوكي. تاخدش بصل؟ اكيد. اوكي. بتحطه الاول يعني. بتاخد الجريل تشيكن على طول كله مع بعض. هي مستويه ومتبله بس هتاخد الريهيتنج مع يعني الفراخ او اللحمه مستويين او الجمبري. اوكي. بس بتاخد الريهيتنج وبتاخد معاها بقى الكونديمنت بتاعتها، الصويا صوص، بتاخد اللفه يعني. بالظبط. يلا. ده اللي هو اللي باللحمه اللي خلص الرز. باللحمه بيتحط توبنج عليه سمسم
مع سبرينج اونيون. عايز اقول لكم يا جماعه البوكس تقيل جدا، يعني تحسوه صغير بس هو كبير، يعني مليان يعني. البوكس تقريبا من 650 ل 700 جرام يعني. من 650 ل 700 جرام. 700 جرام يعني مور ذان انف فور وان بيرسون. احنا كمان ممكن نعوض، يعني احنا عندنا 5 صوصات. حلو. عندنا اورنج صوص، عندنا سويت اند ساور، عندنا اويستر صوص، عندنا هوت ايشن صوص، وعندي بلاك بيبر اند جارليك. انا اختار الصوص اللي انا عايزه. اختار الصوص اللي انت عايزه، بيتركب عليه نوع بروتين معين. تمام. بيتعمل لك الصوص مع البروتين ما بين جريل تشيكن او بيف او شريمبس. وده ايه يعني بتحطه على الرز او مكرونه؟ لا دوت بيبقى سيبريت، بيبقى طبق صوص مع فيجيتابلز مع البروتين بتاعه. شويه دمعه يعني. شوية فهمتك، يعني ده بيبقى حاجه تانية غير البوكس. ممكن نجرب منه واحد النهارده بقى سويت اند ساور تشيكن. ماشي. ده فراخ كريسبي مع صوص سويت اند ساور، بينزل فلفل ملون، بينزل بصل، وبينزل خوخ واناناس مع كيوي. خوخ واناناس وكيوي مع الفراخ وسويت اند ساور. يلا بينا. دي حاجه جديده. حبيبي نعمل النودلز الاول. انا عاجبني قوي الحنفيه اللي على الفكره بمليون جنيه اقسم بالله. اوعى اوعى اوعى، حاسب يا عم الحاج. انت حطيت ايه؟ ما انا مش شايف. حطيت الخضار بس ما حطيتش، حطيت الفراخ وكله. ها كله ميكس مع بعض. اوكي. ايه اللي انت حطيته دلوقتي ده؟ ده الصوص اويستر صوص. اويستر صوص. تمام. صوص المحار يا جماعه. النودلز مع الصويا صوص. ده صويا صوص. وهتحط زيت سمسم. تنزل بالتوابل بتاعت النودلز. ده فلفل ابيض وسكر وتشيكن باودر. فلفل ابيض وسكر وتشيكن باودر. ايوه. تمام. ده ايه ده؟ فلفل، ده بصل اخضر. بصل اخضر. هايل. ده زيت السمسم، ده هو الاكل الصيني كله كده. بقى انا النودل بتاعتي خلصت. حلو كده. انت خلاص. ده ايه السرعه دي؟ رجعها لنفس البوكس بتاعها. نفس البوكس اللي انت بتبقى مخزن فيه المكرونه نيه. حلو كده يا جماعه. بصوا بعد ما اخلص واقوم حاطط الفراخ فوقيها والاوردر بقى جاهز. انا عايز اقول لكم انتوا تحسوا ان هي صغيره بتاع بسم الله ما شاء الله، فيها بتاع 600 جرام ولا نص كيلو ولا حاجه يعني، مليانه. وبيطلع بقى معاها الصوص ده. ما دام بتاكلوا ده اوردر ديليفري، ما دام طالبينه ديليفري الصوص بتاعها بيطلع لوحده. هيا بنا سلطه الطعام على ما بقيه الاكل يجي، وندوق بقى ونشوف ايه الحركات دي. الجو هنا بصوا حتى السقف، يعني حاسس والله العظيم حاسس ان انا فعلا في اسيا، شبه المطاعم من هذا القبيل. طبعا يا جدعان خلصنا. ده الرز باللحمه، وده اللي بالفرايد تشيكن، النودلز اللي بالجريل تشيكن، وده النودلز اللي بالفرايد تشيكن صح؟ وده الرز اللي باللحمه. وده ايه ده بقى؟ دي الدمعه اللي انت قلت لي عليها. ها ده سويت اند ساور تشيكن. سويت اند ساور تشيكن. ده سعره ده بينزل معاه رز بسمتي ابيض. بسمتي ابيض سعره 103. 103. طبعا يا جماعه هو الطبق مش صغير، هو الطبق كبير ما شاء الله. بس خلينا بقى نيجي هنا بقى. ايه ده بقى؟ ده كريسبي فرايد شريمبس. ده جمبري بجد. جمبري حجم كبير. وده الدمبلين. وده الدمبلينج جمبري برضو. جواه جمبري. حلو. متسوى على البخار. على البخار. تمام. وده سبرينج رولز. اسعار الحاجات دي ايه؟ يعني سبرينج رولز ده كام مثلا؟ سبرينج رول 36. حلو. الدمبلينج جمبري 44 والشريمب 60. بيطلع كده الكميه دي ولا ده عشان التصوير؟ لا 6 قطع بيطلعوا 6 قطع. ولا عشان التصوير؟ لا أبدا. اوعى هجيبك. بيطلعوا 6 اقسم قطع. بالله. بص انا عارفك وهجيبك. انا بقول لك اهو. دلوقتي بقى ايه؟ نبدا نجرب على فكره يا جماعه الاكل الصيني حلو لمعلوماتكم، يعني من الحاجات الظريفه يعني. ده بقى ده انت قلت لي ده مع ايه؟ عجين محشي من جوه جمبري. استنى ده جوه جمبري فعلا. نجرب بقى سبرينج رولز. قلت لي مع ايه؟ ده مع انا اسمع كلامك النهارده. ده مع خضار، مع جلاس نودلز، في جزر، في كابج، في نودلز جواها يعني. في نودلز جواها. ده مع السويت شيلي. ماشي. دي في منها محشي ايه تاني؟ في منها محشي فراخ. حلو. الفراخ بتتعمل في صوص الهويزن. صوص ايه؟ هويزن صوص. الهويزن دي كلمه حقيقي ولا انت بتشتغلها؟ لا صوص صيني اسمه هويزن. سويت شويه. هما كل الصوص بتاعهم اغلبيته اصلا بيكون سويت بتاعي صح؟ في الغالب بتبقى حاجات. انا مش عارف ده ايه، ده جمبري ده ايه ده؟ ده جرب الجمبري ده هيعجبك قوي. هو تحس انه في حاجه فاهم يعني.
صراحه. انا عايز اعترف لك اعتراف يعني. قبل ما تجيب الاكل انا كنت حاطط الصوصات دي هنا، فانا خدت بوكه من الصوص ده. لو طعمه حلو قوي بصراحه. يعني انا كان نفسي من بدري تقول لي ابدا بيه بصراحه يعني. عظيم. واحنا هنا بنخدمها، بياخد عصير برتقال وعصير ليمون وكاتشب. حلو قوي يا جماعه الصوص ده قوي. نجرب النودلز. دي تشاينيز نودلز، دي اقرب للتيبانياكي فرايد رايس، احنا بنسميه طوكيو فرايد رايس هنا. طوكيو في اليابان. تمام. نجرب الاول النودلز ديت. دي بتتلف كده عادي كاني باكل مكرونه سباجيتي في بيتنا عادي، مفيش اي مشكله يعني. ايه الاخبار؟ دي عظيمه. عظيمه اقسم بالله، بس انا خايف اتكلم وانا باكل عشان خايف ان الصوص الاسود اللي فيها ده يبهدل لي القميص. دي بتتعمل هنا هوم ميد. بص الميزه ان هي هاديه. يعني انا اكلت اكل صيني كتير كان بيبقى يعني حامي او صعب شويه، دي ميزه ان هو اكل صيني بس بطبع مصري شويه. بالظبط. يعني هادي، يعني لا حلوه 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 يعني. ودون. ودون. ده عشان الصوص مختلف. دي بتاخد صويا برضه، بتاخد كريسبي. هي دي اللي عليها فراخ مقرمشه. كريسبي بتاخد توبينج من فوق. وبالمناسبه هي النودلز عندها بتتعمل هنا، ما بنجيبهاش جاهزه. بمعنى ان احنا جايبين لها مكنه. حلو. بنحط فيها الدقيق، بنحط فيها البيض، بنحط فيها المكونات الرئيسيه بتاعتها، تعجن وتطلع نودلز. المكرونه نفسها النودلز نفسها انت بتعملها هنا. اوكي. دي مش سباجيتي. اللي هي النودلز. ودي مش فوتوتشيني. بص انا بالنسبه لي مش هكذب عليك، هما الاثنين طعمهم قريب من بعض. يعني نفس الفكره. تمام. ممكن الصوص بقى هو الصوص تطعيم مختلف. طبعا انا بحب البصل الاخضر جدا عايز اقول لك، فالموضوع ممكن يكون ظريف. بسم الله الرحمن الرحيم. البهارات على فكره مش زياده. يعني انا كنت خايف اكل عشان البهارات ما تكونش زياده. يعني البهارات انا شايفها معقوله جدا. هايل يعني، ده فوق الوصف بصراحه. اللحمه اللي انت مستخدمها دي لحمه منين؟ مش فاخده يعني ولا؟ لا بشتغل ترياكو. عرفت ترياكو. تمام. ده ايه بقى ده الدمعه دي عايزه يوم من اول النهار دي قصه الناس اللي هوايتها الاكل السويت شويه. سويت يعني دي حاجه حلوه. ده سويت اند ساور. ده فراخ المفروض كريسبي تنزل في الصوص مع باينابل مع ده فيه اناناس اهو. اناناس وفيها كيوي كمان. ده طعم ده فيه حاجه هنا. بصوا يعني سوق عبور في الموضوع، في طعم حلو قوي ومسكره. تمام. ودي بقى ممكن تبقى لحمه، ممكن تبقى جمبري، اللي انا عايزه. انا مثلا اقول لك انا عايز السويت اند ساور ده واعملوا لي باللحمه مثلا. بالظبط. تسلم ايدك يا شيخ محمد. شكرا على الاستضافه، وشكرا على انك انت فرجتنا على حاجه جديده مختلفه. تعالوا يا جماعه عند الناس دول، سموحه شارع مسجد حاتم السوق التجاري، ورقم تليفوناتهم اهو 031 335 7771 و015 01270. وانتوا بقى صفحتكم على الفيسبوك اسمها ايه؟ اسمها سوي ووك. سوي ووك. اهي يا جماعه برضو الصفحه بتاعت الفيسبوك والانستجرام، وانا عامل لهم تاج سوي ووك، بحيث ان انتوا عشان تتابعوا تسالوهم على مكان، حد عايز يوصل، حد عايز يعمل حاجه، يطلعوا عليها اللوكيشن، يطلعوا عليها كل حاجه. بمناسبه زيارتك هنا، ايوه احنا بنقدم اوفر 30% لغايه نهايه الشيخ محمد بيضحي 30% لغايه نهايه شهر 9 ان شاء الله. 30% خاص لغايه نهايه شهر 9 يا جماعه. اي حد هيجي ويشوحها على الدليفري كمان ولا على الدليفري وعلى التيك اواي. شكرا يا شيخ محمد، كلك ذوق. شكرا على الاكل الجميل ده، وانا ما ندمتش ان انا جيت اسكندريه. حبيبي يا كبير، حبيبي يا كبير. السلام عليكم.